السلام عليكم. اليوم نتحدث عن السعال المصاحب لموجة الزكام المنتشر حالياً وكيفية علاجه طبيعياً. قبل البدء عزيزي المشاهد، فضلاً وليس أمراً ضع لايك ولا تنسى الاشتراك لتعم الفائدة. السعال هو رد فعل طبيعي للجسم لطرد المهيجات من الجهاز التنفسي، ومع ذلك قد يكون مزعجاً ومؤلماً. لحسن الحظ هناك العديد من العلاجات الطبيعية التي يمكن أن تساعد في تخفيف السعال. فما هي هاته العلاجات الطبيعية؟ الأعشاب الطبيعية لعلاج السعال. العسل. يعتبر العسل من أكثر العلاجات الطبيعية فعالية للسعال، فهو يساعد على تهدئة الحلق وتخفيف الالتهاب. يمكنك تناول ملعقة صغيرة من العسل مباشرة أو إضافتها إلى الشاي الدافئ. الزنجبيل. يتميز الزنجبيل بخصائصه المضادة للالتهابات والمضادة للفيروسات. يمكن أن يساعد في تخفيف السعال والتهاب الحلق. يمكنك إضافة الزنجبيل الطازج إلى الماء الساخن وشربه كشاي، أو يمكنك تناول مكملات الزنجبيل. الزعتر. يعتبر الزعتر من الأعشاب المفيدة الأخرى للسعال، فهو يساعد على طرد البلغم وتخفيف التهاب الشعب الهوائية. يمكنك إضافة الزعتر الطازج أو المجفف إلى الماء الساخن وشربه كشاي. جذر الخطمي. يستخدم جذر الخطمي منذ القدم لعلاج السعال والتهاب الحلق، فهو يحتوي على مواد هلامية تساعد على تهدئة الأغشية المخاطية في الجهاز التنفسي. يمكنك نقع جذر الخطمي في الماء البارد وشربه كشاي. البابونج. يتميز البابونج بخصائصه المهدئة والمضادة للالتهابات. يمكن أن يساعد في تخفيف السعال والتهاب الحلق. يمكنك شرب شاي البابونج أو استنشاق البخار الناتج عن نقعه في الماء الساخن. نصائح أخرى لتخفيف السعال: شرب الكثير من السوائل. يساعد شرب الكثير من السوائل على ترطيب الحلق وتخفيف البلغم. استخدام المرطب. يمكن أن يساعد استخدام المرطب في إضافة الرطوبة إلى الهواء، مما قد يساعد في تخفيف السعال. تجنب المهيجات. يمكن أن يؤدي التعرض للدخان والتلوث وغيرها من المهيجات إلى تفاقم السعال. الراحة. الحصول على قسط كاف من الراحة يمكن أن يساعد الجسم على التعافي ومحاربة العدوى التي قد تسبب السعال. متى يجب عليك استشارة الطبيب؟ إذا كان السعال شديداً أو مستمراً. إذا كان السعال مصحوباً بأعراض أخرى مثل الحمى أو ضيق التنفس أو ألم في الصدر. إذا كان السعال لا يتحسن بعد بضعة أيام من العلاج المنزلي. آمل أن يكون هذا المقطع مفيداً. إذا كان لديك أي أسئلة أخرى فلا تتردد في طرحها.